السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم إسلام. النهاردة بقى جاي لكم بأقوى التسريبات من شركة سامسونج. التليفون المنتظر، الوحش الفئة المتوسطة A55. التليفون اللي بيجي فعلا من ريحة الفلاج شيب. التليفون فعلا اللي بيجي بيبقى عليه نسبة مبيعات جامدة جدا. التليفون اللي كله منتظره. النهاردة بقى حلقة قوية. قوم هات لك كوباية شاي وتعالى عشان تتفرج عليا. أنا كمان عملت كوباية شاي عشان الموضوع بشكله كده هيطول، لسه مش عارفين. التليفون هينزل بإمكانيات كبيرة قوية، أنا هعرفكم في التسريبات ديت. التليفون بقى هينزل مع ال A35. بالنسبة بقى للتصميم، إيه هو اللي اتغير في التصميم؟ التصميم هيجي زي ما هو بالظبط بتاع السنة اللي فاتت، مفيش تغيير كبير. هيجي من الظهر من الإزاز، وهيجي من الفريم بيقولوا من الألمنيوم على حسب التسريبات. ممكن وممكن. لو هيجي من الإزاز طبعا ده هيبقى حاجة فخمة، وحاجة هتبقى تحس إن أنت شايل حاجة فخمة كده زي الفلاج شيب. وده بيدي يعني حاجة كويسة للفئة ديت. وفي ناس مش بتفرق معاه في الفئة ديت إذا كان إزاز هو أو بلاستيك. بالنسبة بقى لمقاومة الماء والغبار، هيجي زي السنة اللي فاتت IP67. نيجي بقى للشاشة، العضلة اللي هي سامسونج بتلعب عليها، الشريان بتاع سامسونج، الحاجة الوحيدة اللي سامسونج بتهاجم فيها كل التليفونات اللي في السوق أو في الفئة السعرية ديت، واللي هي السلاح بتاعها أصلا. الشاشة بقى هتكون سوبر أموليد طبعا، وهتكون التحديث بتاعها 120 هرتز. كل ده في السنة اللي فاتت. اللي هيزيد بقى عن التليفون بتاع السنة اللي فاتت A54، السطوع بتاعه هيبقى 1000 نت، يعني 1000 شمعة. هيبقى المفترض إن ده قوي، وهيبقى في الفئة دي هيبقى حاجة كويسة جدا. وهيكون المقاس بتاعها 6 و5. طبعا الشاشة ديت في الفئة المتوسطة جامدة وتحفة، بس لو انت جيت قارنتها بالفلاج شيب، الاتنين سوبر أموليد بس التصنيع بتاعها مختلف. يعني ايه، هي التصنيع بتاعها مختلف من جوه، كواليتي نفسه. فبتلاقي الشاشتين الاتنين سوبر أموليد بس بتلاقي في اختلاف جامد، يعني حاجة رهيبة. بالنسبة أقول لك أبسط اختلاف، طبعا التشبع بتلاقي فيه اختلاف، وطبعا بتلاقي إن التليفون ممكن ينزل ل90 هرتز، ممكن ينزل ل60 هرتز. التليفونات بتاع الفلاج شيب ممكن تنزل ل1 هرتز. فدي تفرق جدا في توفير الطاقة وكمان شارب. بالنسبة بقى للمعالج، استنى بس لما كوباية الشاي بقى هتخلص، ده معنى إن الفيديو هيخلص. بالنسبة بقى للمعالج، المعالج هيجي اكزينوس 1480، أحدث من السنة اللي فاتت، ونزل على الجيك بنش ب 1180 للنواة الواحدة، مقارنة بالتليفون بتاع السنة اللي فاتت اللي هو 1380 نزل ب 1100. فيعتبر يجي 8% مثلا. نيجي بقى في نقطة مهمة في المالتي تاسكينج. ال 1480 جه ب 3500، جه ب 3500 نقطة. بالنسبة بقى للمعالج بتاع السنة اللي فاتت نزل ب 2800 نقطة. نيجي بقى لنقطة مهمة كتير من الناس بتشتريها في الفئة المتوسطة ده، عشان الكاميرات. الكاميرا الرئيسية نزلت ب50 ميجا بكسل زيها زي السنة اللي فاتت، بس أكيد طالما المعالج اتغير إذا في معالجته للصور هتكون فيها تغير. فلما ينزل نشوف بقى هيبقى أحسن ولا لأ. فبالنسبة للكاميرا الرئيسية 50 ميجا بكسل، فتحة العدسة 1.8 مع مثبت بصري OIS. الكاميرا التانية هتيجي ب 12 ميجا بكسل، الوايد انجل فتحة العدسة 2.2، دي متوسطة إلى حد ما. نيجي بقى للكاميرا التالتة ماكرو، التصوير عن قرب، اللي هي 5 ميجا بكسل، فتحة العدسة 2.4. ومش مذكور برضه هو كام بالظبط فتحة العدسة، بس احتمال كبير 2.4. نيجي بقى بالكاميرا الرئيسية، وديت سامسونج اللي محتلة الفئة المتوسطة بسببها، 32 ميجا بكسل. وحرفيا ممكن نادر أوي لما تلاقي التليفون أعلى من كده في الكاميرا الأمامية. 32 ميجا بكسل،
فتحة العدسة 2 فقط. بالنسبة بقى للوزن 213. نيجي بقى للبطارية. البطارية 5000 ملي أمبير، ما اتغيرتش كتير، وشحن سريع 25 واط. طبعا ما فيهاش شحن سلكي، وده أمر طبيعي عارفينه في الفئة المتوسطة دي. أنا كده خلصت كوباية الشاي، قصدي أنا كده خلصت كلامي. أنت إيه رأيك بقى في التليفون؟ هل يستحق الانتظار ولا لأ؟ وبأصح نصيحة، ما تشتريش التليفون دلوقتي، إلا ما تشتريش التليفون أول ما ينزل، عشان طبعا سامسونج فيها الخصلة الحلوة دي، إن التليفون بينزل غالي وبعد كده بيروح نازل شوية. فلو عجبك الفيديو متنساش تطلع على النبي وتشترك في القناة. سلام. يا نهار أبيض كل دي لا دي لا في الفيديو